خديجة، هيام، أهلا وسهلا. خير إن شاء الله. كل خير يا مولاي السلطان. مولاي، حبيت بشرك بنفسي. طلعت حامل، حامل بابنك يا سلطان. هيام حبيبتي، أنا كتير سعيد وإن شاء الله على طول شوفك سعيدة يا عمري. ألكسندرا. ليو، ليو، شو أنت مستغني عن عمرك؟ مولاي بهنيك على هذا الخبر الحلو. شكرا يا إبراهيم، الله يطعمك ويطعم خديجة الذرية الصالحة إن شاء الله. مولاي السلطان، إن شاء الله أكون حامل بصبي. إن شاء الله يا رب. مولاي بدك يستنوك مشان الرسم؟ خليهم يروحوا هلأ وبعدين بيجوا. مين هدول مولاي؟ إبراهيم تعرف على رسام شاطر كتير وحابب إنه يرسم لي صورة لإلي. قال بده يحط صورتي بقصره الجديد. حلو والله، بلكي بيرسم لنا صورة إلي وإلك. شو رأيك مولاي؟ موافق، بس بالأول خلينا نشوف كيف بيرسم وبعدين منقرر. مولاي السلطان مشغول هلأ، روحوا وبتجوا مرة تانية. خير، شو صاير لك؟ ليش هيك لونك مخطوف؟ ما في شي، بس طول الليل كنت عم بشتغل وما نمت. لك روح ارتاح هلأ. نصوح تعال معي. ليو ضب اغراضك. قلي هدول مين؟ قصدك يلي شفتهم هلأ؟ واحدة بتكون السلطانة خديجة، وبتكون أخته لمولاي السلطان، وهي بالمستقبل رح تكون زوجته لإبراهيم باشا، والثانية السلطانة هيام. هيام؟ ايه، وهي أصلاً بيقولوا عنها أنها من روسيا، قال بنت خوري، وهلأ هي زوجته للسلطان سليمان العظيم، جابت له ولدين وقال الثالث على الطريق. شوف وين كانت وين صارت، حظ، ما حدا بيعرف شو مكتوب له.